مرحبا بكم أصدقائي عشاق السينما في كل مكان، أهلا وسهلا. قبل أكثر من سنتين وفي مقابلة للمخرج القدير مارتن سكورسيزي اللي عطانا قبل كده تاكسي درايفر، جود فيلز، ايرشمان وغيرها أفلام عظيمة، واللي فتحنا جمجمته وتحدثنا عن مسيرته الفنية كاملة. قبل كده تحدث عن أفلام السوبر هيروز وأفلام مارفل بالأخص، وقال value of a film that's like a theme park film, for example, the Marvel type pictures, where the theaters become amusement parks. That's a different experience, and it's not even. I was saying earlier, it's not cinema; it's something else. إيش؟ أفلام مارفل ما هي سينما؟ أجل فلوس التيكتس اللي طول السنة هذه رايحة فين؟ أحيه يا أبو سوسو، مارفل ما هي سينما. وينفجر الإنترنت يا صاحبي، وما بين مؤيد ومعارض لكلام سكورسيزي أتى فيلمر ليتحدث، خصوصا وإنه أنا من زمان نفسي أسوي فيديو بعنوان ليش دائما أحط على أفلام مارفل والسوبر هيروز، بس بما إنه سكورسيزي هو اللي حط، حناخذ حطته ونناقشها معاكم. وسيشاركنا هذا الفيديو المنتج الكبير القدير الشهير الغني عن التعريف طبعا. تفضل please come in. All right then. Thank you very much, kid. Thank you very much. Good evening, ladies and gentlemen. It's a very, very sensitive subject we're talking about today. And out of my understanding and responsibility of my influence as a role model in this community, and because I want to prove my fucking point, I'm going to be very, very calm today. All right? Let's go. I think they believed it. أفلام مارفل بأرباحها العظيمة وتأثيرها الثقافي ما هي سينما؟ يا ابني ولع الإنترنت، الكل زعل. سامويل إل جاكسون زعل. I mean, that's like saying, Bugs Bunny ain't funny. Films are films. Everybody doesn't like his stuff either, I mean, we happen to, but everybody doesn't. There are a lot of Italian Americans that don't think he should be making films about them like that. So, I mean, everybody's got an opinion. So, I mean, it's okay. تايكا وايتيتي زعل. Of course it's cinema. It's at the movies. Marvel. Cinema. Tech. Universe. مارك رافلو زعل، بس كان مؤدب لأنه مثل قبل كده مع سكورسيزي في شاتر آيلاند. I worked with Marty. I love Marty. I hope you get to see the film one day because so many of us as filmmakers have really actually stolen from him and learned so much from him. And I think if he sees it, he'll see what a kind of homage it is to the cinema that he's created in the past. حتى خليل دوغلاس زعل. Yes, of course I think Marvel movies are real cinema. And I also think that Martin Scorsese is an old, irrelevant, disconnected... Well, shut the hell up! Shut the goddamn hell up and have some respect for the old masters, you little piece of... في الجهة المقابلة عندك في ناس مخرجين ومبدعين كثير يوافقوا سكورسيزي. تخيل عندك ريدلي سكوت قال عنها بورينج، تطفش. فرانسيس فورد كوبولا بعظمته قال ديسبيكابل، حقيرة ما تناسبه. لوك بيسون المخرج الفرنسي المعروف قال لك بروباغندا أمريكية ولا تنفع. احنا في فيلمر عشان نحكم في الموضوع خلونا نبدأ بتعريف أهم كلمتين في العنوان. إيش هي مارفل؟ وإيش هي السينما؟ السينما حسب تعريف ويكيبيديا هي مسرح الأفلام، وتعرف أيضا ببيت الصور المتحركة، وهي صناعة التصوير المتحرك وعرضه عبر شاشات كبيرة. أما مارفل فهي an infinite shithole of computer-generated imagery that keeps repeating itself saying that it's gonna save the world. لا عاد، مارفل هي استوديوهات إنتاج أفلام سينمائية مملوكة من قبل والت ديزني، ومعروفة بإنتاجها لأفلام عالم مارفل السينمائي اللي قصصه وشخصياته مبنية على مارفل كوميكس الكتب المصورة، وهي أكبر منتج لأفلام ومسلسلات الأبطال الخارقين في عصرنا هذا، وأكثرهم تحقيقا للأرباح. Isn't that exactly what I said? بناء على التعريفات السابقة، هل أفلام مارفل صور متحركة تعرض على شاشات كبيرة؟ نعم. هل بتجيب فلوس؟ نعم، اكشلي فلوس مرة كثير. إذن فهي سينما. أزيدك من الشعر بيت سينما، وفيها قصص مؤثرة ومشاهد أكشن مثيرة وشخصيات نتعلق فيها ونكت تضحكنا وكل العناصر الموجودة في أي أفلام السينما. إذن هي سينما. إذن عمي سكورسيزي غلطان. إذن شكرا على حسن مشاهدتك. سبسكرايب، لايك وشير، ودائما كود فيلم. Get
Get your ass back in here, or I'm gonna set my cigar so far up your nose till it reaches your brain, and Can you mute this for a second? والصراحة أكيد سكورسيزي عارف هذه المعلومات يعني، وأكيد عنده تعريف مختلف لكلمة سينما، عشان كذا قال اللي قاله. فخلونا نحاول نعرف إيش قصده. السينما اللي كبر يشاهدها ويصنعها سكورسيزي سينما شخصية واقعية فنية، المتحكم الإبداعي الأول فيها هو المخرج أو الكاتب. سينما تهتم بمشاعر وأفكار البشر بشكل رئيسي، أفلامها مختلفة في كل مرة حسب مبدعيها وما تكرر نفسها. سينما تتقطع فيها أنفاسنا خوفا على شخصية واحدة أو ارتباطا بشعور معين. بالتأكيد ما تشبه سينما مارفل اللي دائما فيها العالم حينتهي والريسك عالي جدا لدرجة إنك تبطل تهتم، وخوفك على الشخصيات لا يكاد يوجد لأنهم ببساطة خارقين. It's very difficult for films of substance or attempted, how should I say, I don't want to use the word personal vision, but I have. Where can they be shown if the theaters are taken over by the well-made, beautifully made, animated pictures in a sense. بالنسبة لسكورسيزي زي مسلسلات التلفزيون الطويلة، أفلام السوبر هيروز نوع جديد. أسباب الاستمتاع فيه مختلفة عن السينما اللي يعرفها طول حياته. مؤثرات بصرية ومعارك ضخمة طويلة وقصص مباشرة مترابطة بين أفلامها، ما تقدر تنكر متعتها، بس المشكلة لما تطغى على حياتنا وما تترك فرصة لغيرها. ديزني تلعب في أفق لوحدها يا صاحبي. هذه أكثر الأفلام تحقيقا للأرباح في 2019 كمثال، كلها إنتاج ديزني، سواء MCU، ستار وورز أو انيميتد وريميكس. الاستوديوهات عمرها ما حتخاطر لإنتاج أي أفكار جديدة، والمعادلة الحالية زي ما انتم شايفين مربحة للغاية. Cinema now is changing. We have so many venues. There are so many ways to make films. So enjoyable, fine. Go, and it's an event. And it's great to go to an event like an amusement park. But don't crowd out Greta Gerwig, and don't crowd out Paul Thomas Anderson and Noah Baumbach and those people. Just don't. In terms of theaters. أما بالنسبة لفيلمر يا أصدقائي، فصعب نعمم على أفلام السوبر هيروز كلها. ثلاثية ذا دارك نايت مثلا أو في فور فينديتا، كلها أفلام سينما مبنية على كوميكس، إلى أنها تقدمت بقصص عميقة وشخصيات معقدة. وحتى أفلام مارفل بقصصها المباشرة البسيطة والأفلام اللي تعتمد بشكل كبير على المؤثرات البصرية مسلية جدا وممتعة، ما تقدر تنكر تأثيرها الثقافي على العالم. ومع اعترافنا بأنها سينما تستحق المشاهدة على شاشة كبيرة، إلى أنها ليست السينما المفضلة لمارتن سكورسيزي ولا الفيلمر. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو عجبكم الفيديو، ودائما. And it's a different experience for an audience. Now, that audience could also appreciate narrative film or, different types of pictures that don't necessarily depend on heavy special effects and comic book heroes. Another thing the kid forgot to mention is that those franchises are leaving filmmakers out of jobs. They invaded every theater in the cosmos that there's no space left for masterminds like myself. I don't have a problem with you watching Spider-Man or Iron Man or whatever the goddamn man you want to watch. Just if you really care for cinema, act out, son. When the grumpy good old Ridley Scott makes a movie or the kid Anderson makes one, go buy tickets and save filmmakers like me from working with faggot millennials like those. The suffer is real, so I don't have money to buy a new cigar. I've been biting on this one for a month. Yeah, It's okay. Don't you cry. Don't you cry. We'll get you a new cigar. I promise you. Will you? Yes, I will. With a new lighter as well. Will you? Yes, I promise you. Thank Don't you you. cry. Don't you cry. Thank you. It's okay. وكون فيلمر. مارتن سكورسيزي. الو